شاخلي غدوار. يا وراهو جا شعبان بالحيلة راهو بان، يا وراهو جا شعبان بالحيلة راهو بان. يا الخليجي محتار بالثقافة في الدوار، يا الخليجي محتار بالثقافة في الدوار. يا الحاج رمضان مسكين دراي الوالدين، يا الحاج رمضان مسكين دراي الوالدين. يا الحاج رمضان في الدار حاجة كبيرة في الدوار، حاج رمضان في الدار حاجة كبيرة في الدوار، حاج رمضان في الدار حاجة كبيرة في الدوار، يا الحاج رمضان في الدار حاجة كبيرة في الدوار. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيف حالك يا حاج؟ والله الحمد لله. شو صار شو صار؟ عاودي لي صار. السلام عليكم. اهلا الحاج. السلام عليكم. والله الحمد لله. لاباس. شو صار يا الحاج رمضان؟ والله الحمد لله. ها طرطق الشباب قاعد لهم الدراهم. وين هذا وين هذا؟ خويا شعبان اللي جا من فرنسا. الله اكبر. خلاه. الحاج رمضان. هو انا فاني رايح علي 20 وراني جاي نشكي لك على اخوك. 20 انا دابي 50 مليون. سمعتني؟ واه الحاج رمضان 50 مليون 10 قطارات اداها. لا حول ولا قوة إلا بالله. الو الو. العدو. بغيت تلعب هيا، بغيت دير رزق تاع ابوي وتهبني. يا هو انا سنيت لك راك واحد يا تاع الدوار. اليوم ياكلوك، الليله ياكلوك، ماشي غدوه، الليله ياكلوك. اللي خبر فيك هذا يا اللي سنيت بك النية ونعطيك في البريك. يا والله ما تحشم على روحك. واحد العدو يا طلع الكاب اضرب. تعمل ما نبك. حوتي لك واحد الحية يا ابني خيي، انا حوتي انا حوتي انا حوتي انا يا حوتي انا وين نروح؟ حوتي انا ترى تروحي بيتي، ترى تروحي بيتي. حوتي انا حشالي خليت الكابة تاعي، خليت وديت الكابة تاع الغاشي. حوتي انا حوتي انا كافتي ونصيبها وكواعطي ونصيبها. ترك روحي بيتي يا حوتي انا، تركني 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 يا ابوي خيي. هيا الحاج رمضان شوف شوف. قاعد تدوا امانتكم، قاعد تدوا صوالحكم. هيا ها شوف. صحيح؟ راني فارح. قاعد تدوا صوالحكم وتدوا امانتكم. انا فرح هذاك أيوة. لك ربي جابه. ثواني داونك. هاو هو 20 انا حالي. يا تبروك لا 20 مشاكل. ارجع ما تديش 20 اودي المشاكل. هاو شحال الحجر؟ هاو ناقص لك مليون تاع لاصيلوس. راكم سوري عامين يا خويا ها صح. 150 مليون. 150 مليون انا. وجهك تاع 150. 150. يركب طبعك. وقيل ما لا 150 لا 160، وقيل انا نحرق الخطره وسايب. غير ما يلحقنا بخوف. والله الحاج رمضان اصحاب يغوب. يا الحاج رمضان يا ناس الخير، هذا خويا هذا يفلح البلاد تاع الشيباني ويديها لروحو. وكاليني في حقي. انا كي راني عندكم هنا اللي ديروه انتوما فوق راسي راهي ليكم ودبري صالكم. المهم يعطيني حقي. سي بوزيان هذا خوك. واه تفضل. هذا خوك. واه. وربي موصيك عليه. واه. لازم تعطي له حقه، شوف كي دير واعطي له حقه. يدي ما تكونش. علاه؟ لا الله ينعل الشيطان هذا خوك. لا يدي ما تكونش. والله شو هذا الكلام والله حرام. حرام تعمل هيك اخويا. والو والو. والله ربي وصى عليه والنبي. يا الحاج تفضل تفضل احكي معه. هذا اخوك اعطي له حقه. يجيب طار تعطيه طار، والطار اعطيه نص. ايوا. لا والو والو والو. انا مجهز رسول الله. علاش واش مسبة؟ هذا ما كانش ساكن هنا كاع خاطياته. صح ما كانش ساكن هنا حق. لا ما عندوش حق. هذه فرنسا يدي حقه. لا الحق ما عندوش معايا. وين كنت انت؟ فين كنت؟ كنت هنا هايب، همسه ما كانش ناكل. يوم ما تحوش عليه وين كان؟ هذا حق ربي داره. لا عندك. امين وصلوا لي. صلوا على محمد. حنا بكري كانوا يجونا من هاكو هاكو نسكنوهم حذانا ونعطوهم بزوج قطارات، والله ما نعرفوه، مشيت اخوك. والوقت ذاك اللي لحقنا فيه حنايا صبنا خوك ودمك ما تعطيش ما تحنش فيه، هذا كدا جابتكم ولا راني غلط؟ والله لا الشيطان. هاي حاجة رمضان كي جات عندك تدبر راسك. والله لا الشيطان. انت دبر راسك. اخوك. وقال لك الحميره خرجت ولا هم ولا هو شيخ. اسمع لي حدث كبيرة. الزرع راه زارع. يرجع له يقطع نص له زرع ولا زوج ولا ما يرجع له. علاه يرجع له؟ هو كان يستغل. امسح الحاج كاين حاجة. معليش عاودي حنايا ما يرجع له ما والو. حنا يعطيه قطار ولا قطار ونص يخليه باه يفلح والسلام عليكم. كاين حاجة هذا انت اعطيه. بصح حنا قدام الدار ما تعطيه. دبر راسك اخويا. ايوا نعطيه. حنا المهم نعطيه. ايوا نعطيه في كربوسه. ما يديش في كربوسه، اسمع خليني نهدر. يدي كيما تدي انت. حنا نمشيو هاك. يا ودي خو معليش ما لا يعطيه في الحين تحته. لا ما يعطيش في الحين لا. لا في العرض تاع الوطية. كيما تحبوا انتم اخي كيما ايوا انا اخوك يرافقك ويجاورك خير. ما يجاورك طهراني. ايوا خويا. الله يا الشيطان. حنا والله تسيبه في العاقبة هذا. الشيخ ولا بالحق انا كنت رافد امك ولا بناتي مقابل نعطيها حبه. يا ودي الشيطان. اسمع اسمع الدنيا هذه والله ما دي لا قطار لا زوج، والله ما غير عندك زوج متر في المقبرة، ما دي لا دراهم ما دي لا ما دي حد. الله يحفظك يا الحاج. الناس راهي محشيت لهم. شو كان حاط راسه دروك شوف. والله حق والله هذا يحشم كاع الناس يعرفون راه مسكينه يبكي. الحمد لله راه يبكي قال لك يبكي قال لك يا جماعة الى بغيتوا ربي احنا نقولوا احنا نطلبوا ربي يهديكم. ربي شو ربي حطوا في القران. امين. قال لك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لا في خسر ان الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. لازم ربي يهديك ان شاء الله ورجع كما اخوك واعطيه حقه وربي يهنيكم ان شاء الله. وصلت وقعدوا ماذا بينا راه عندنا لازم فرحه ولازم قاعدة راه عندنا مشوار بنديروا مشاوير بالعود. معليش سالموا سالموا حبرت عنه ما تعاودش. اسمعوا يا بوي ما كيما هذا. ارجع خلي شنو نهضر خلينا نهضر. شوف خطره جاية الا تعاود تغلط نوكل عليك ربي. خلي الشيخ يهضر خلي الشيخ يهضر. تفضل تفضل يا حاج. صلوا على النبي. هذه الثانية واحد ما يدور بواحد. غادي نوضوا غادي نديروا مشاور على الخير. اخويا سيدي. نقصوا البارود. ان شاء الله. والله اسمع لي اسمع هذا بني رانا عارفينه مسكين راه جاي من يمك على الدوار وراه جاي من الخيل تاعه وجاي عندنا مسكين. مرحبا بك مرحبا بك. مرحبا بك. ان شاء الله الله يعمرها له دار ان شاء الله. مرحبا بك. يا شيخ بوزير هذا تعرفه؟ نعرفه. هذا هو كبير الدوار تاع بني يا خويا مرحبا يا خويا مرحبا. اتفق عليه ولا ربي. يا خويا احنا مسلمين ومكتفين. ان شاء الله يا رب. هاي الله يسهل نروحوا نديروا مشوارين. هيا هيا ان شاء الله. تفضلوا تفضلوا. هاي سي يا هذا حليت الطريق هذه هي بنت خالو نادي. هذا الصراحة ما يجوش. واش بك يا عبدي ولا نهمت وجهك وجري يا عودي والله لا دراك. الله. روحك راك عيان، ما يجيك نوم ما يجيك رقاد. الله الله. يا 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 هو جيت داخل الدار واسلفني العقال، يا هو صوت فراش الميمة ما بقات لي نومة. وسديت للقبلة وقعدت نبكي، يا هو سديت للقبلة وقعدت نبكي. يا ربي يا ربي تستر الستار، يا ربي تستر الستار وتحفظني. يا الحاج رمضان في الدار حاجة كبيرة في الدوار، حاج رمضان في الدار حاجة كبيرة في الدوار.